بنات. النهاردة بقى في الفيديو ده هنكمل سوا الكلام اللي كنا بدأناه عن تساقط الشعر، بس المرة دي هنتكلم عن نوع تاني من تساقط الشعر، وهو تساقط الشعر الوراثي أو الصلع الوراثي، المينوكسيديل. عاوزة أفهمكم كل حاجة عن المينوكسيديل عشان ما تخضش لما الاقي شعري بيقع أول شهر في استخدامه، وعشان أوقفه صح وشعري ما يقعش أول ما أوقفه. أنا دكتورة دينا محفوظ، أنا صيدلانية وأخصائية تجميل للبشرة والشعر. في الفيديو ده هنتكلم عن كل حاجة تخص الصلع الوراثي أو تساقط الشعر الوراثي. هنعرف سوا نعالجه صح ازاي، وايه الطرق الجديدة اللي بقت متوفرة كتير جدا اللي ممكن بيها نعالج شعرنا. لايك كده للفيديو وشير للفيديو مع اصحابكم لو عجبكم، وسبسكرايب معايا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم التنبيهات اول ما اعمل فيديو جديد. اول حاجة، وزي ما احنا متعودين في كل فيديوهاتنا، لازم نعرف ايه الاسباب الاول عشان نفهم ونعالج صح. ايه هي بقى اسباب الصلع الوراثي او تساقط الشعر الوراثي؟ لازم نعرف ان في هرمون كده اسمه هرمون التستوستيرون، وده الهرمون المسؤول عن صفات الذكورة في الرجالة. الهرمون ده موجود عندنا ستات ورجالة، بس طبعا بنسب متفاوتة، في الرجالة اكتر طبعا. التستوستيرون ده في انزيم كده بيجي ياخد التستوستيرون ده ويحوله من الشكل الخامل بتاعه، يحوله للشكل النشط بتاعه اللي هو ال DHT او الداي هيدرو تستوستيرون. وده بقى هو سبب المشاكل. الشكل النشط ده او الهرمون النشط ده بقى له مستقبلات كده يمسك فيها عشان يشتغل ويدي الاثر بتاعه. المستقبلات دي موجودة في كذا مكان عندنا في الجسم، والمستقبلات دي موجودة بكذا نوع. هما 3 أنواع اللي يهمني منهم نوعين. أول نوع منهم موجود في الجلد، وده قرب الغدد الدهنية، عشان كده يزود إفراز الغدد الدهنية فيسبب لي حب الشباب، وده مش موضوعي النهاردة. تاني نوع منه وده موجود بالأخص في فروة الراس، وموجود في الوش وفي أماكن تانية كتير، بس طبعا اللي يهمني النهاردة هي فروة الراس. المستقبلات دي مع الهرمون قرب بصيلات الشعر للأسف يمسك في بصيلة الشعراية ويخنق في الشعراية ويقطع عنها الإمداد الدموي والغذاء تماما، فالشعراية تدبل وتقع وتموت زيها زي النبات تمام. ده أول سبب من أسباب الصلع الوراثي. طبعا كل ده مش هيشتغل إلا في وجود السبب التاني، وهو السبب الرئيسي، وهو وجود الجين الوراثي المسؤول عن عملية الصلع دي أو عملية التساقط. ده للأسف حاجة وراثية احنا بنورثها من عيلتنا. يعني لو الراجل عنده الجين الوراثي ده المسؤول عن الصلع الوراثي، مع وجود الهرمون بتاع ال DHT هيحصل عنده صلع وراثي. لو الراجل عنده الهرمون ده طبيعي طبعا في كل الرجالة هرمون التستوستيرون ده، بس مش موجود عنده الجين الوراثي ده، هيفضل شعره زي الفل عنده تمام ومش هيتساقط ولا حاجة، أو هيبقى تساقط تفاعلي عادي مش تساقط وراثي. وكذلك الستات لو هم عندهم الجين الوراثي ده المسؤول عن تساقط الشعر الوراثي، للأسف هيحصل عندهم صلع وراثي. لو الجين ده مش موجود هيبقى التساقط مجرد تساقط عادي خالص من ضعف في بصيلات الشعر. كده احنا عرفنا الأسباب بتاعة تساقط الشعر الوراثي. طيب عاوزين نعرف ايه هو شكل الصلع الوراثي، ازاي اعرف ان انا عندي صلع وراثي؟ اولا الصلع الوراثي في الرجاله بيجي على شكل حرف ام، هنا كده بيبقى راجعين لورا مع وجود باتش صغيره من ورا كده، الشعر برضو فيها خفيف، حرف ام مع باتش زي الصوره دي تمام. ده في المرحلة الأولى من الصلع الوراثي. وبيبقى فيه كمان في الحتت اللي هي الفاضية دي حاجة اسمها الفيلوس هير أو البيبي هير، شعر كده خفيف خالص عامل زي الوبر. طول ما أنا في المرحلة دي
مرحلة ان في باتش من ورا او بقعة من ورا كده صغيرة وحرف ام، الاتنين بعيد عن بعضهم، وفي فيلاس هير او البيبي هير، كده العلاج هيبقى معايا تمام. نيجي للمرحلة التانية في الرجالة، مرحلة الاتصال. يعني الباتش اللي من ورا دي بتفتح على حرف الام، وللأسف يحصل صلع كامل، وساعتها العلاج الموضعي أو السيستميك بيبقى صعب شوية. طب يا دكتور، الصلع الوراثي في الستات برضو كده أنا شعري هيرجع لورا وبيحصل الباتش لا خالص. في الستات بيبقى غير خالص، في الستات بيبقى بيجي على هيئة فرق كده من النص، في الشعر من النص، والفرق ده مع السنين بيبدأ يوسع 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 زي الصورة اللي قدامكم دي. تمام، ده طبعا بيحصل على مدار سنين طويلة، مش بين يوم وليلة. وبنلاقي حجم الشعر كمان قل او الشعر خف والشعراية نفسها رفعت. ده بيحصل امتى؟ بيحصل غالبا في الستات في او بعد سن اليأس، بعد انقطاع الدورة الشهرية، عشان للأسف نسبة هرمون الاستروجين بتاعنا المسؤول عن الأنوثة بيقل، فبيبدأ بقى يحصل خلل في البناء الوظيفي عندنا في الجسم. عشان كده في المرحلة دي بننصح الستات ان هم ياخدوا بدايل هرمون الاستروجين دي، بدايل طبيعية عادي موجودة في الصيدلية، وممكن ابقى اقول لكم عليها في فيديو تاني ان شاء الله. طيب احنا كده عرفنا الاسباب وعرفنا شكل الصلع الوراثي، امتى اعرف ان عندي صلع وراثي. نيجي بقى لخطة العلاج. الشركات بتفكر ازاي لما بتيجي تعالج الصلع الوراثي؟ الشركات بيبقى عندها خطتين. اول حاجة انها تمنع تحول التستوستيرون للشكل النشط بتاعه عن طريق انها تظبط شغل الانزيم ده، فالدي اتش تي ما يروحش يخنق الشعرايه، او الهرمون النشط ده ما يروحش يخنق الشعرايه فما يموتهاش. تاني حاجه انها تحط ماده تزود الامداد الدموي والغذاء والدوره الدمويه للشعرايه، فتغذيها اكتر، فتثبتها وتطلع شعر تاني جديد. وطبعا اشهر ماده في كده هي المينوكسيديل، ماده المينوكسيديل. تالت حاجة بتفكر فيها الشركات إنها تطول في فترة نمو الشعراية وتقلل في فترة موت الشعراية، لأن الشعراية بتاعتنا ليها دورة حياة، ليها فترة بتنمو فيها وليها فترة بتموت فيها عشان تطلع بدلها شعراية جديدة. فهم بيحاولوا يطولوا على قد ما يقدروا في فترة النمو دي. نيجي بقى للعلاج. زي ما قلت لكم في اول الفيديو ان بقى فيه دلوقتي طرق علاج كتيرة جدا، ما بقاش الموضوع صعب زي الاول، يعني ما عادش الموضوع مستحيل زي الاول. طرق في منها الغالي وفي منها اللي في ايدينا. اول طريقة عن طريق استخدام اللوشنات والشامبوهات واللوسيونات، الحاجات اللي بتشتغل زي ما احنا قلنا زي تفكير الشركات. تاني حاجة عن طريق الليزر، استخدام الليزر لتحفيز نمو الشعراية. تالت حاجة عن طريق المايكرو نيدلينج، يعني زي الديرما رولر والديرما بن، دول بيستخدموها برضو في تحفيز الدورة الدموية وإعادة نمو الشعر كمان. في عندي كمان الميزوثيرابي، حقن الميزوثيرابي للشعر. وفي عندي البي ار بي، حقن البلازما للشعر. همسك اول حاجة في العلاج النهاردة وهو المينوكسيديل. موجود عندي في شكل لسيون بخ كده، وفي منه على شكل جل، موجود في تركيزين 2% و5%. ال2% غالبا بيتكتب للستات وال5% بيتكتب للرجالة، ولو الحالة في الستات شديدة قوي ممكن يكتبوا لهم ال5%. طب ليه يا دكتور ال2% للستات؟ لأن للأسف لقوا إن الآثار الجانبية بتاعة تركيز ال5% إنها بتطلع شعر غير مرغوب فيه في أماكن كتير في الجسم، وده طبعا غير مستحب للستات، وده مش موجود مع تركيز ال2%. لكن لو الحالة شديدة زي ما قلت ممكن يضطروا الدكاترة إن هم يكتبوا 5%. وظيفة المينوكسيديل ده ايه؟ وظيفة المينوكسيديل ما هو إلا بيزود الإمداد الدموي للشعراية، بس هو أثره قوي على تنشيط الدورة الدموية للشعراية، فهو أقوى وأشهر مادة اتعرفت لحد دلوقتي هي المينوكسيديل. طيب المينوكسيديل نستخدمه ازاي ونوقفه صح ازاي؟ اولا لازم تكون فروة شعرنا نظيفة وناشفة، واكون غاسلة ايدي كويس. بعد كده ببدأ امسك البخاخة بتاعتي وببخ على الاماكن اللي فيها تساقط شعر او اللي فيها شعر عاوزاه يطلع. بعد كده
بحاول ان انا ادلك فروة الراس كويس جدا عشان البصيلات تتشربه، واحاول اتجنب ان اللوسيون او السبراي ده يجي على اي حتة في وشي. وعلى طول مباشرة اروح اغسل ايدي عشان ايدي ما تجيش على وشي، عشان اللوسيون ده ما يجيش على وشي، لان المكان اللي بيقع فيه اللوسيون او السبراي ده بيطلع شعر مكانه على طول، فلازم اغسل ايدي على طول. اول اسيب شعري بقى في الهواء كده ينشف، واول ما ينشف تمام انا مغسلش شعري بالشامبو قبل ساعتين على الاقل. المينوكسيديل هنستخدمه مرتين في اليوم، اول مرة لمدة 6 شهور كاملين بلا انقطاع، ما ينفعش اوقفه ولو حتى يوم واحد، مرتين في اليوم يوميا لمدة 6 شهور. ودي حاجة اسمها اللودنج دوز، بعمل دوز كده كبيرة عشان ازود الجرعة مرة واحدة. بعد كده هعمل فترة توقف 3 شهور كاملين، وبعد كده ارجع استخدمه 3 شهور كاملين. المرة دي هيبقى 3 شهور مش 6 شهور. وبعد كده على طول اشتغل 3 واوقف 3، استخدمه 3 شهور واوقف 3 شهور كده على طول. يا بنات ما ينفعش المينوكسيديل يقف خالص، عشان مجرد ما هيقف يبقى انا كده بقفل الحنفية اللي بمد بيها الغذاء للشعراية، وكده الهرمون هيرجع يشتغل تاني وكأني ما عملتش اي حاجة. انا ممكن بعد فترة، بعد سنتين مثلا او حاجة، ممكن اقلل فترة استخدامه لشهرين، مفيش فيها مشكلة، هيبقوا شهرين بس في السنة. ده كده مسكت اول خطة علاج او اول فكرة، وهي تزويد الامداد الدموي باشهر مادة المينوكسيديل. طبعا دلوقتي الشركات عاملين لوسيونات وحاجات بمواد تانية ليها اثر المينوكسيديل بالظبط، بس اقل في الاثار الجانبية، وده هتكلم عنه في الفيديو الجاي ان شاء الله. في طبعا دكاترة بيكتبوا المينوكسيديل في حالات تساقط الشعر التفاعلي العادي اللي مش وراثي، وساعتها الشعر مش هيقع يا بنات ولا حاجة. يعني ساعتها لما انا اوقف المينوكسيديل شعري مش هيرجع يقف ولا حاجة، طالما انا ما عنديش تساقط وراثي او صلع وراثي الشعر بتاعي مش هيقع بعد المينوكسيديل، ما خافش منه ولا حاجة. استخدمه بس بتركيز قليل 2%، مش ضروري قوي بقى ال5%. كمان برضو استخدمه بلودنج دوز 6 شهور الاول، وبعد كده هوقف 3 شهور استخدمه 3 واوقف 3، وممكن بقى ساعتها لمدة سنة واحدة بس، ما اكترش عن كده. واول ما اوقفه بالراحة ان شاء الله شعري مش هيقع تاني. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم واكون وفيت بكل اسئلتكم، واي سؤال برضو سيبوهولي في الكومنتس وانا هرد عليكم على طول.